طبعا شكرا للزميلة أروى على فقرة خالة الصحف والأخبار اللي تناولتها فيها. إلا أن أنا بتكلم عن نقطة اللي هي ارتقاء المجتمع. إذا إحنا نبى نرتقي بمجتمع معين لازم نكتشف المواهب الشبابية اللي موجودة في المجتمع. قالها رحمه الله الشيخ زايد مرة أنه أنت إذا تبى ترتقي في مجتمع معين لا ترتقي بالمباني الطويلة وناطحات السحاب، ارتقي بالشباب والمواهب الشباب اللي موجودة في هذا المجتمع. احنا عندنا اليوم العنود أكرم، هي مؤسسة فريق قطرة بحر، وعندنا طبعا هدى أحمد، هي أحد المواهب اللي موجودة في هذا الفريق. بداية أول صباح الخير. العنود حابة بس أسأل نبذة عطيني عن فريق قطرة بحر، شو هو؟ فريق قطرة بحر هي أول منصة عربية لدعم المواهب الإعلامية الشابة في جميع فئاتها، من كاتب، مخرج، ممثل، وجميع الأعمار وجميع الجنسيات. طيب يمكن شو هو اللي خلاكم دائما تبحثوا وراء الشباب، أو خلينا نصيغها بطريقة أخرى، شو سر اهتمامكم بالمواهب الصاعدة؟ خلينا نقول فريق قطرة بحر هو ليس فقط لفئة الشباب، عندنا الأعمار من 9 سنين إلى 70 سنة أكثر، حياهم الله معانا. نحب نحن أن ندعم الشباب، كل إنسان عنده موهبة. مش لازم أن أنت تكون دارس إعلام، ممكن أنت تكون مهندس، ممكن تكون دكتور وأنت عندك هاي الموهبة الإعلامية، فأنت دور على الفريق اللي يدعمك واللي يساعدك، فنحن نحب نوفر لهم هذه الفرصة. هدى، أبى أعرف شو الموهبة اللي أنت دخلتي فيها للفريق وكيف تلقيتي الدعم؟ أول شيء صباح الخير. صباح الخير. شكراً على هاي الدعوة. بالنسبة إلي أنا طبعاً دارسة هندسة معماري، بس لكن عندي حب، شغف، تصوير، تمثيل، إبداع خارج نطاق المعتاد. طبعاً تلقيت دعم جداً جميل من قبل فريق سيدروب. أستاذة عنود هي اللي اكتشفتني، شافتني في أحد القنوات السوشيال ميديا وقالت هاي البنية خلي أحكي وياها. وصلت لي وحكت وياي وقالت لي ليش ما تجين ويانا الفريق وتنضمين ويانا وإلى آخره. كان الدعم مالتهم جدا مشكورين عليه، يعني يرفع المعنويات، يحفزك أكثر، يحطك بقلب الحدث، يخليك تبدعين. شنو ما كان عندك، حتى لو ما عندك موهبة تروحين هناك تكتشفين ان انت عندك اشياء حلوه. لا انا عارفه اسوي هيك، عارفه اسوي هيك، عارفه اسوي هيك، ليش لا؟ طيب هدى، شو الأشياء اللي فعلياً عملتيها ويمكن طبقتيها مع فريق قطرة بحر؟ أنا من قبل ما أتعرف على فريق قطرة بحر ناشطة إعلامية بمجال الإعلام، التصوير، نقل الحدث من أماكن الجهات الحكومية، الشبه حكومية أو الخاصة. من خلال فريق قطرة بحر قدرت أنه أوصل للمنصات أعلى، قدرت أنه أغطي حدث أكبر، قدرت أنه أشوف ناس، أتعرف أكثر، يعني يوصلوك للي أنت تريديه بطريقة جدا لطيفة، جدا سلسة، جدا محببة، ما يحسسوك أنه أنت سويتي شيء غلط في يوم من الأيام، بالعكس يدعموك دعم بناء وليس نقد. وإذا بنتكلم مثلا عن الدعم، شو هي مثلا طرق الدعم؟ يعني هل هو يكون في مثلا مؤتمرات أو ورش العمل أو هذه الأمور أو أي دائما تسوي لنا تجمعات. هي تكون العبارة عن التجمع، تقول مجموعين على قعدة أكل، بس احنا حقيقة نروح احنا نتعلم اشياء جديدة، نتعلم شلون نصور، نتعلم فد شيء احنا ما كنا حاطين براسنا انه رايدين نتعلم اصلا. طبعا هي تفكر اهم شيء عندها الفريق، تنام وتقعد بالفريق. قطرة بحر هو الاساس مال حياتها يعني. طيب هدى حكت إنه يمكن خاضت تجارب أكبر من اللي كانت تعملها قبل، شو هي أهم الأعمال اللي شاركت فيها فريق قطرة بحر؟ فريق قطرة بحر لله الحمد اشتركنا في العديد من المسابقات السينمائية العالمية، منها مسابقة وعي في السعودية، مسابقة التغير المناخي في الإمارات، وفزنا في المركز الثالث الحمد لله، وأحد أفلامنا. والفعاليات اللي تصير في أدنك أرض المعارض أبو ظبي، دائما نحن في قلب الحدث، نغطي الحدث، افتتاح الأفلام بتاع كله، فيلم أزمة مالية، أي واحد عنده افتتاح فريق قطرة بحر حياكم الله. الحمد لله. لما احنا ندخل في مجال معين احنا ما كنا عارفين ان احنا ممكن ندخل هذا المجال. انت قلتي كنت مهندسه نعم. واتجهتي للاعلام، الا انه ممكن يغير ولو شيء بسيط مثلا من شخصياتنا. خبريني هدى، شو غير من شخصيتك دخولك لفريق قطرة بحر؟ دخولي لفريق قطرة بحر صراحة يعني عزز عندي الثقة، عزز عندي ثقتي انه اني اقدر اكون قدام الكاميرا بمنظور اني واثقة بنفسي، انا اقدر اسوي هذا الشيء، انطى القدرة انه اني اقدر اواجه اي شخص قدامي بغض النظر عن المنصب او عن المكانة، باسلوب لبق ومجال اوسع، يعني شيء حلو يقوي الشخصية. طيب أنا سؤالي يمكن لعنود. عنود، كوننا إحنا إعلاميين نعرف إنه المجال صعب
وبنعرف إنه متطلبات السوق كثيرة وفي منافسة يعني شديدة جدا بين شركات الإنتاج. كل حدا عم بيحاول ياخذ بروجكت أكبر من الفريق الآخر. كيف تتعاملوا مع هاي التنافس؟ كيف تحرصوا على يكون إنه شغلكم هو البصمة اللي بتتركوها وراكم لحتى ترجعوا تنطلبوا مرة أخرى أو حتى يطلع اسمكم في مجال الإعلام؟ نحن عادة هو فريق تطوعي أكثر من ما هو شركة. فكل واحد في هذا الفريق داخل أنه هو عنده شغف في هذا الشيء، حب في هذا الشيء، غير عن الواحد اللي دارس وتحت ضغط ولازم يقدم الشيء. لا، هم يجون بكل حب بكل ود يقدمون أفضل ما عندهم وزيادة. وفترات أنا بتكلم مثلا لو حد ناوي يدخل الفريق، شو هي الفترات اللي أنتم تتناولوها؟ هل تعتمد مثلا على موهبة الشخص؟ يعني لو كان الشخص دارس إعلام وعارف تكون مثلا موهبة التعليم عنده أقل، أو شو الفترة؟ المجال للانضمام في الفريق مفتوح للجميع، مجرد أنهم يتواصلون معنا في الانستغرام حياهم الله معنا. مهما كانت موهبتك، حتى لو مبتدئ، حتى لو ما عندك خبرة، نحن راح نعلمك، نحن راح نطورك، احنا راح نخليك في قلب الهدف. يعني ما في فترة معينة للتعليم؟ تختلف على حسب الأشخاص. بالضبط. طيب هدى، يمكن من إحدى النماذج اللي اكتشفتوها لكن كان اهتمامها أو اهتمامك كان بالتغطية الإعلامية والإذاعة. هل فكرتي في يوم من الأيام ضمن فريق قطرة بحر إنك تنمي المجالات الأخرى اللي عندك؟ كونك إن شاء الله رح تكوني إعلامية صاعدة، لازم يمكن الواحد يلم جميع المجالات. هل فكرتي يوما ما بإنك تاخذي من الخبرات الأخرى؟ أكيد، أنا جربت من خلال فريق قطرة بحر هواية أسبكتس مختلفة: التمثيل، تقمص الشخصيات، تمثيل الأفلام القصيرة، الأدوار المضحكة، هاي الأشياء. أنت لا إرادي، مو لأنه أنت رايدة تطورين من نفسك، وإنما لأنه يكون الكل حواليك متحمس، فأنت بس تفوتين بالجو وياهم، تريدين تسوين هيك وتسوين هيك وتسوين هيك، تتعلمين لا إرادي تصير. يعني إحنا نقول هي ذبة الفريق نفسه، نسويها بحب. هدى، تعرفي في مرحلة التعليم الكل جاء وتعلم ودرس، إلا أنها بعدها تكون مرحلة التنفيذ في بيئة العمل راح يطلعوا. هل يكون في فريق قطرة بحر أنه هو أيضا يدعمهم في مرحلة التنفيذ والعمل، أو أنها بس تتكرس في مرحلة التعليم؟ مرحلة التنفيذ والعمل موجودة عندنا. في أشياء تنعرض من خلال منصاتنا، وفي مرات مثلا تلفزيون أو قناة أو فيلم محتاجين مذيع، محتاجين ممثل، يتواصلون معنا، بعد إحنا نطرشهم. يعني إحنا نفتح لهم الفرص مش بس عشاننا مقيدين، لا، نفتح للجميع. طيب العنود، هلا السوشيال ميديا هي السر وهي السلاح. صارت تتضارب على التلفزيونات، صارت يمكن تاخذ مشاهدات أكثر حتى من بعض التلفزيونات. كيف تستخدموا منصة السوشيال ميديا للترويج لفريق قطرة بحر، وقد في تفاعل يمكن من الجمهور معاكم على هاي المنصات؟ نحن قناتنا أساسها السوشيال ميديا، خلينا نقول، ودائما نحب نقدم كل ما هو بناء وهادف. من كل بحر قطرة. أنت اليوم تشوفين فيلم، بكرة راح تشوفين تغطية، بعد بكرة راح تشوفين قصيدة، فأنت ما تعرفين شو راح تشوفين، فبالتالي الناس ضايعة معنا، كل يوم تحب تشوف شيء جديد. حبيت كيف قالت البحر قطرة مثل من كل بستان زهرة. بالضبط. تعرفي نود، الفئات اللي أنتم تركزوا عليها في فريق قطرة البحر، كيف تتم اختيار الناس اللي أنتم تعلموهم؟ فريق قطرة بحر متعدد المواهب بين الكاتب والمخرج والممثل. أي موهبة إعلامية حياها الله معانا. طبعا نحب أن نعطي الفرصة للجميع، نشوف وين مصدر القوة عند الشخص، ودائما نخليه يحفزها ويبنيها أكثر. ممكن أنت اليوم مخرج، بكرة راح تكون كاتب سيناريو، بعد بكرة راح تكون ممثل. ما عندنا هذا التقيد، ما عندنا أي ريستركشن يعني على الأشخاص. أنا يمكن بدي أجي شوي لهدى. هدى، شو طموحك؟ يعني أنت كونك بدأتي في منصة في السوشيال ميديا واللي هي اليوتيوب، هل لازم الإعلام يتقيد بمنصة واحدة، ولا برأيك ممكن الواحد يكتشف آفاق أخرى وينتقل من مثلا السوشيال ميديا لتلفزيون لراديو لغيرها من الأمور، ممكن حتى يصير صحفي؟ ممكن. هو صراحة شيء حلو أن أنت تتنقلين من منصة إلى أخرى، لكن سر النجاح أن أنت تثبتين على مسار واحد وتستمرين به بغض النظر عن العقبات اللي تواجهك، سواء كانت قوية كبيرة صغيرة إلى آخره. الثبات في سترايت واحد هو هذا سر النجاح بكل الأسبكت. لكن إذا أنت تتنقلين مثلا من تلفزيون إلى يوتيوب إلى سوشيال ميديا، سناب شات أو انستغرام إلى آخره، هذا لا يضر، وإنما حيزيد من شعبيتك، لكن لازم تسويها بعقل. نود، الكوادر اللي موجودة تعلم هذه المواهب منو يكونوا؟ كيف يتم بعد اختيارهم يعني؟ نفس ما قلت قبل، نحن عندنا من مبتدئ إلى محترف، فالمحترف يدرب المبتدئ، والمبتدئ الموجودين في الفريق نفسهم. اي نعم.
المجال مفتوح للجميع، ما عندنا أي قيود، أي واحد يتواصل معنا، أي عمر، أي جنسية، أنت معنا. طيب أنا بدي أرجع لنقطة أنت حكيتي إنه الموضوع تطوعي. مم. بهذا الوقت متطلبات الحياة صعبة، الواحد إذا بده يشتغل بشيء بحبه لازم يكون في على الأقل مردود ولو بسيط. كيف قادرين أنتم تولفوا هاي التوليفة الجميلة ومع هيك كله عمل تطوعي في ظل الظروف اللي هي كل واحد قاعد عم بيحاول يدبر طريقة لمعيشته؟ فريق قطرة بحر خلينا نقول هو مش فريق، هو عائلة واحدة، أسرة واحدة، أصدقاء. نطلع مع بعض، نستانس مع بعض. أنت اليوم فاضي حياك الله، مش فاضي لا تجي معنا. فإحنا ما نضغط على أي حد، فبالتالي كل واحد يجي هو مستمتع، هو راغب إنه يجي ومشتاق لنا خلينا نقول. فإحنا ما عندنا أي قيود على أي طب حد. وإذا صار في نقص مثلا في تغطية معينة وهدى مو فاضية وهي الوحيدة اللي ممكن تعمل هذا المهام، إذا كان الفريق موجود وواحد من الفريق خلينا نقول لا سمح الله صار عنده ظرف وتعذر، على طول نغير السيناريو بحيث إنه اللي ما إجا ما يتلوم والموجودين يسوون شيء مفيد. إيه. القدرات اللي موجودة أو المواهب اللي موجودة عند الموجودين في فريق قطرة بحر، كيف يتم تعزيزهم؟ يعني إحنا خلاص حطينا المؤتمرات وسوينا ورش العمل، كيف نعرف إنه هذا الشخص اللي موجود في قطرة بحر قادر إنه هو يطلع من الفريق لمجال عمل معين يبدع فيه؟ نحن نحطهم في قلب الحدث، هم معانا في الفريق، وبنفس الوقت أي مكان طالبهم دائما اني احطهم في قلب الحدث. الو فلان تعال واطلع على التلفزيون فجأة من غير ما يعرف، او تعال قدم على المسرح الفلاني. فغير معانا هم يطلعون في كل مكان. طيب أنا بدي أرجع لهدى، شو طموحك الأكبر؟ طموحي الأقوى، أقوى طموح ممكن أوصل له والله إن شاء الله بإذن الله فريق قطرة بحر إنه يوصل يصير الفريق المعتمد دولة الإمارات بإذن الله، وساعتها إحنا كلنا حنكبر وياه. حلو. يمكن هذا السؤال كمان لازم نسأله للعنود، يعني وين بتشوفوا فريق قطرة بحر رح يوصل؟ أتمنى أنه يوصل فريق قطرة بحر، هو الحين متركز في إمارة أبو ظبي، عندنا فريق ثاني في دبي. أتمنى أنه ينتقل على الإمارات الأخرى وباقي الدول وكل مكان. في أكثر من دولة تواصلوا معي، السعودية والبحرين. فأنا من خلالكم أوجه رسالة للجميع، أي واحد حاب يدخل فريق أي مكان أنت في العالم، أنا راح اتواصل معك وراح اعطيك الارشادات وراح اعلمك كيف تكون فريق، بس طلع ابداعاتك. انا كثير حبيت حمزه، شو رايك بالموضوع؟ بصراحه انا جدا فخوره فيكم، وخصوصا انكم انتم صبايا يمكن في مقتبل العمر وقادرين تكونوا فريق، وكمان الهدف منه سامي اكتشاف المواهب، وهو كمان عمل تطوعي، فهذا الشيء اللي بخليه فريق اكثر من رائع. بتمنى لكم المزيد من النجاح، وان شاء الله يكون اسمكم الرائد دوليا وعنا في الامارات. اما هلا يا حمده بعد ما تشكرناهم صار لازم شو نعمل؟ نروح بريك وبعدها راح نرجع. يعطيكم العافية. يعطيكم العافية. احنا بريك.